صحيح أنا في نيويورك، ولكن تخيل معي تقدر تتمشى بالصين وبدقائق توصل إلى إيطاليا، ومن مصنع مهجور إلى أكثر الأماكن حية في نيويورك. وقهوة يحبها قلبك ومسلسل فريندز. هنا الباب وهذا المطبخ. ومو بس كذا، تكمل رحلتك فوق مباني نيويورك بالهليكوبتر. لذلك سيداتي سادتي البس نعالك انت وياه، وحياكم والله نستكشف شوارع نيويورك. يلا حيهم جميعا، هلا وغلا ومرحبا لورث المكان. أنا أحمد الشمري، صانع محتوى ورحالة من السعودية، مسافر على مدار ال 24 ساعة تحت شعار كن على ثقة بنفسك وحلمك. وش تنتظر؟ حياك الله وانضم معنا نلف العالم سوا، وأخليكم مع المقطع. بالله تشوفوني ولا لا؟ أنا ترى زابل، يلا تعداكم حصلتوني. يلا حيهم أهلا وسهلا، صباح الصباح، صباح يا قبيل انتوا وياه. طبعا مثل ما شفتوا في المقدمه ترى جونا حافل، في اشياء كثير نقدر نسويها، اغلبها مشي في الشوارع ونشوف نيويورك، فخلكم مستعدين والبسوا نعالكم وجيبوا معكم مويه. يا ناس اقسم بالله اليوم ناري جدا، شوفوا بالله، شوفوا كيف الجو، شوفون تخيلوا درجه الحراره 14 والحين عندي الساعه تقريبا 10 الصباح، 14 فبالظهر بترتفع يمكن ممكن توصل للعشرينات، فالجو رهيب، براد اليوم. بس يا اخي البراد الحلو اللي ما هو بالعظم، لا براد ممتع، بس البس شيء كذا وخلاص حياتك سهله. الحين وش الخطه يا ابو حميد؟ بقول لكم وش الخطه. من الحافل قاعد احاول اني احلل نيويورك بحكم اني انا قاعد فيها كم يوم، فابغى اسوي اشياء كثير اليوم. عندنا اكثر من تجربه، التجربتين الرئيسيه عندنا فريندز، نبي نروح انا وياكم، بالذات الناس اللي يعشقون مسلسل فريندز، واحد من اشهر المسلسلات التاريخيه على التلفزيون بشكل عام يعني. والشيء الثاني نبي نجرب تجربة الهليكوبتر، هي مرة غالية ولكن هي تجربة للعمر، ودنا وياكم نركب الهليكوبتر ونشوف نيويورك من فوق المباني. نيويورك ما هي نيويورك إذا مشت مثل كذا، لازم يا ناس والله العظيم نيويورك فقط امشي في الأحياء حقتها اللي يسمونها البلوكس. كيف والله بدينا فلسفة، رايقة مرة. لأنه أنا اكتشفت شيء بنيويورك، إنه أي شيء مهجور ما يخلونه مهجور او يهجر بالكامل او حتى يعني يهدمونه، لا يحاولون يعيدون تشكيله بطريقه مختلفه ويدمجونه مع الواقع والتطور اللي صاير. بوريكم واحده من المحطات الحين اللي بنوقف عندها عشان تفهمون الفكره. يا اخي احب المباني لما تصير كذا ملونه، ويا اخي والله العظيم حلو. يا اخي اكره لما يقعدون يحطون مباني كذا كلها ما ادري شلون، عرفتوا اللي كلها نفس الشكل نفس اللون تصير ممله. شوف هذا على انه مو ذاك الزود، بس الالوان تعطي حياه. تشوفون هذه الفقره اللي احب اتمشى يا اخي، اشوف كيف حواريهم، كيف الحدائق، وش مسوين لهم داخل الحي. شوف هذا داخل الحي. طبعا لا تسالوني انا وين، والله ما ادري بالضبط وين، انا قاعد امشي بس من منهاتن قاعد احوس يعني. الله شوف شكل المبنى كيف حلو صح. عموما هذا المكان الاول انا ابي اجي اوريكم اياه. شوف هذا الخط، الحين خلينا نطلع فوق واقول لكم قصته. ايوه شوف هذا هو، هذا اسمه ذا هاي لاين. تخيلوا معي انه هذا اساسا خط قطار قديم ومهجور، فبدال ما يهدمونه حولوه لممشى وحديقه. وهذا الشيء الحلو في نيويورك اللي انا كنت بوصل لكم اياه، انه الاشياء القديمه ما يهدمونها، لا يحولونها لشيء ايجابي. فوالله فكره انه يحولونه كذا افضل بكثير من انه ينهدم. اي ديره فيها كذا مشي كثير انا اعشقها، بس لما تمشي تحس شيء حلو. يعني الحين انت قاعد تمشي في قطار مهجور بين المباني. أنا الحين عرفت ليش أهل نيويورك وعشاق نيويورك يحبون نيويورك، لأنه هذا شيء مرة حلو. شوف المكان والله يفتح النفس قسما بالله، رهيب مرة. والناس في حالها. إذا أنت جاك تساؤل، لأنه أشوف كثير يكتبوا لي في السناب طيب ما يجيك مضايقات، أنا ماني عارف وش الفكرة اللي صراحة صايرة يعني نيويورك، بس ما حد يضايق، الكل في حاله يعني، أنت دامك في حالك فهم بحالهم. قسما بالله في كل زاوية ودك تجلس تعري يا أخي، رهيب المود والله. وش ذا؟ شفتوا هذا بعصفر على طول يرمي الرمح يوصل بعيد، عرفت اللي فالق واحد بالشباك هذا. فصاير المكس حلو بالنسبه لي، انه مدينه بس في اماكن كثير تجلس فيها كذا فيها طبيعه. ولا بالعاده المدن تكون كئيبه اذا كانت فقط مباني وهندسه معماريه، تصفى بسرعه منها. فسكه القطار هذه تخيلوا كانوا ينقلون فيها بضائع ولحوم وماني عارف ايش، والحين صارت كذا. يا الهواء يا ساتر، والمشكلة بارد ثلاجته، هذا شكل بنزل خلاص بلا روقان بلا هم، والله ثلاجته برد مرة. هاي حليت جلسة تصوير. بسم الله، من اللي اعطاها عين بغى تطيح يا
انت الحساد جالسين بالصاله. اخذت البنت طيح. اي ولدها. تتساءل كيف الشكل من الجسر كذا ترى، وانت تمشي كذا يسارك يمينك بتشوف هذه المناظر. طيب الحين انا كذا روقت، ان شاء الله انكم روقتوا معي. لازم تكون بدايه الفلوج كذا تكون هاديه رايقه. الحين خلونا نروح لتجربتنا اللي بعدها. الحين نازلين ومتجهين. هذا مكتوب بالعربي، هذا الكتاب يخص صاحبه فتح الله سعى. يا رجل هذا خلصت البويه حقتها لزق اوراق كتابه. وامريكا مو امريكا اذا ما جيت واكلت البانكيك ولا حركات الوافل هنا، وبمطعم كذا امريكي فعليا نفس اللي قاعد تشوفونه الحين. فطلبت لي بانكيك وحركات، نبي نبلع ونعبي ذا الكرشه وبعدين ننطلق. وبصراحه المفروض انك تطلب امريكان كوفي يعني عشان تعيش المود صح، بس انا ما احب القهوه كثير فطلبت لبسه. لاحظت شغله هنا في امريكا والله العظيم كل شيء عندهم كبير، كل شيء كبير. يعني حتى شوف حتى الكوب حق الشاي كذا كبير. يعني حتى لو تروح 7-11 تتفاجأ انه الاشياء عندهم بحجمها كبيره. الاشياء اللي تطلبها مثلا شفت المويه ذيك اللي يكون فيها املاح وما نعرف ايش، عرفت اللي بعد مشي طويل تحتاجها، يكون حجمها مره كبير. كل شيء كبير عندهم، وطبعا دبل السعر. ثانك يو. شوفه ما مداني قلت شوف السيرب. يعني بالعاده لما تاخذ السيرب مثلا يكون كذا صغير صح، لما نطلبه برا، لما كنا نطلبه اول لما كنت اتفلسف عليك اني غني. شو هنا يجيبوا لك واحد كبير، عاد مو بتاخذه بيتك انت، لا ما هو بحقك هو، بس المقصد انه يعني كل شيء كبير عنده. شو البنكيك شبره حساد الله حساد. اكل وارجع لك. الحين متجهين الى فريندز، بس قد بصور لكم الشارع اللي انا قاعد اتمشى فيه رايح للطريق. تصدقون تهونون بالله مرات اني اتجنب حتى القطار لانه حلو التمشي يا اخي، والله ممتع مره الشوارع. وانا جو الحياه كيف يجي تحس انك داخل فيلم. اذا شفتوني شغل مايك كثير لانه صدق يصير فيه ازعاج بسبب المباني، فالصوت عرفت يتردد بسرعه عليك، فالسماعات تنضرب هنا مباشره. عجبني سالفه انه في كذا طاولات ومطاعم بس بوسط الشارع، فالجلسه دائما كذا حلوه، عرفت اللي كذا جلسه ولكن حولك المباني هذه كلها. ودك تعرف انا وين بالضبط؟ تقريبا في المربع هذا قريب من الماديسون بارك، الحديقه حقتهم. لا يا قهر قاعد يصلحونه. المشكله كنت ودي اصور المبنى هذا، عجبني شكله مره. طريق يسار بس كنت بوريكم اياه. شلون كيف؟ هذه هي الحديقه للي مهتم. اطلع لك من جوجل ماب عشان تعرف المنطقه اللي انا قاعد اتمشى فيها. كلاب عضوا بعض يا اخي اقسم بالله. جيرمان شيبرد يا اخي كيف كذا مسموح لكلاب يمشون بالبشر؟ هذا لو يعضك تموت 3 مرات. شو الروقان يا اخي والله العظيم شيء. كل حديقه فيها حياه. كلب بس يرسمون الصغيرات هنا على اليمين يسوون لهم ارنب. قوانين الحلوه انه في بعض الحدائق العامه ممنوع انك انت تترك الكلب مفكوك كذا، يسمونه الليش، فيحطوا لك اماكن مثل هذه مسوره تقدر تجيب كلبك وتخليه يلعب مع الكلاب الثانيه. اما لما تطلع من برا المنطقه هذه لازم يكون عليه حبل، عشان تعرفون انتم مصايب الكلاب مرات اللي يركضون يعضون اطفال وكذا يكون تلقى مسعور. يا رجال هذاك ما هو الكلب اللي في ودي. طيب وصلنا لواحد من اشهر عروض التلفزيون في العالم. سيداتي سادتي حياكم الله في مسلسل فريندز. ولكن قبل ما ادخل على السريع اعطيكم معلومات والسعر. تقدر تحجزها اما من هنا ولا من موقعهم، او تحجزها من خلال وسيط ثالث مثل جيت يور جايد وكذا. انا حجزت من خلال جيت يور جايد، كلفني $55 للشخص الواحد، والافضل تحجزها اونلاين عشان تريح راسك لو كان في زحمه. سنترال بيرك هذا القهوه حقتهم. بسم الله. اسمحوا لي بس لانه انا شاري التيشيرت هذا مخصوص عشان الموضوع. خلينا نفصل كيف يعني نيويورك وفريندز حاضرين. تكفون نبي نتساعد. اذا شفت شيء ذكرك من المسلسل اكتب لنا بالكومنتات، حط الدقيقه الفلانيه ترى هذا مثلا زي مونيكا، هذا كذا هذا كذا. اشياء شفتوها من الحلقات علمونا، لانه انا صراحه تابعت حلقات كثير من فريندز بس مو لدرجه انه تابعت كل صغير وكبير، فاتذكر اشياء واشياء صراحه ما اتذكرها. بسم الله راح تبدا الانطلاقه الحين. اول ما تدخل هنا راح يفتشون شنطتك. Hello sir, good morning. Good morning. Thank you so much. Of course, this will be a photo ticket. Your reminders, if you're wearing our lovely yellow wristbands, you have these tickets here. Our ultimate... So, you got your friends. Rachel, Monica, Phoebe, Joey, Chandler, and Ross. والله حلو الدخول. شو كيف تخلصون المعلومات يشرحون لك يعطونك كذا ابديت كذا لمعلوماتك بعدين تدخل.
لا مستحيل والله. هنا يصورونك سواء بجوالك او انت بتشتري حتى صور من عندهم. تمام. والله تصويرهم رهيب مره. شوفوا كيف موظفين عسل، اقسم بالله الموظفين رهيبين مره. انت قاعد تصارخ وتقول لي سوي حركه. اوه هذه الازياء اللي والله شوفها، هذا زي روس، ريتشل ومونيكا، هذه الازياء كلها. والله ان الناس يحبون مسلسل فريندز والله بتجوز لكم. هذه الظاهر السكتشات اللي حقت الازياء اللي كان يرسمها، انه كيف تصير ازيائهم وش الفكره منها. تشوفون هذول الشو كرييترز، كل الرسم انه الديزاين حق الجلسه، الديزاين فهمتوا كله محطوط لكم اياه هنا فعليا، كل التفاصيل الصغيره. وبعطيكم معلومه انساها، صحيح ان الاحداث كلها تتعلق في نيويورك يعني تصوير الحلقه والمسلسل، ولكن اغلب تصويره كان ترى في لوس انجلوس مو بنيويورك. يلا بسم الله، برجكم كريمه يا اصدقاء، مشينا. بحاول اصور لكم كل شيء، بحاول اني ما اقطع كثير بس عشان اعطيكم احساس انكم انتم اللي داخلين تشوفون كل شيء. تمام. بسم الله. وش فيه هنا؟ ان شاء الله الاضاءه زينه. هذا زي لما احترق اللي هو مونيكا لما كانت لابسته من الحلقه. وهذا اتوقع هذا ما يحتاج الديك الرومي، ذا ما يحتاج، هذا مره مشهور. تقريبا كل الازياء كلها حاطينها هنا، اتذكرك ببعض الحلقات ومشغلين لك اياها بالتلفزيونات. يعني على سبيل المثال هذاك زي جوي لما عيد الشكر مع عيد الشكر حقهم، عرفتوا؟ اصلا شوفوا للمعلوميه ترى كل شيء يكتبوا لكم اياه تحت، يعني انت بس ناظر وبتشوف وش الموضوع كامل. يعني مثلا تذكرون هذه لما شو اسمه لا اله الا الله، لما ريتشل ارسلت الروس اللي هي الرساله هذه هي. تخيلوا انه مكتوبه بخط اليد يا اخي. والله التفاصيل حلوه مره، حلوه انها كذا ما هي مطبوعه. انا توقعت بيطبعون طباعه. هذه حقه الكنبه. سوري كان يتك فيديو اوكي. طبعا هذا هو مشهد الكنبه، ما يحتاج. تذكرون لما كانوا يشيلوا الكنبه ويدخلون الاماكن، وهنا تقدر تعطونه الجوال حقكم ويبدا يصوركم وياخذ لكم صور. هذه الكنيسه او مو الكنيسه اللي تزوجوا فيها صح؟ هذه هي اللي يعني الحدث. وبعلمكم معلومه، ترى هذه الازياء اللي هي فعلا كانوا يصورون فيها. هذا تذكرون الزي صح؟ في هذه الحلقه، فهذه فعلا الازياء اللي صوروا فيها. ابيكم بالله وانتم جالسين، بالذات اذا انتم من عشاق المسلسل، ابي كل يعني اشر على هذا، ابيكم تحاولون تتذكرون، سولفوا مع بعض انه هذا زي كذا وهذا زي كذا، حاولوا تتذكرون، قلبوا الذكريات الجميله هذه. يا رجل المسلسل هذا ترى كور معانا فعليا. طبعا ما ادري انتم الجيل الجديد لحقتوا على هذا الشيء ولا لا، بس انا يعني اسال ابوك جالس جنبي. الحين خلصنا من القسم اللي تحت والحين مكملين الى هذه الاغنيه حاطين على الدرج. So no one told you life was gonna be this way. ونطالع كل الكلمات حقت الاغنيه. هذا اللي انا كنت انتظره من اليوم. دخلنا شقتهم. اي والله هذه شقتهم. والله العظيم تحسون انكم شوف هذا الباب، هنا الباب وهذا المطبخ، وشوف التفاصيل اللي حاطينها. هذه الساعة ثلاجتهم. وهذه البلكونة. والله ممتع مرة، بالذات إذا أنت شايف الحلقات تحس إنك يا أخي دخلت فعليا المسلسل، قاعد تشوفه تنتظر الشباب يدخلون من هنا، رؤوسهم عرفت، ينفتح الباب تطلع رؤوسهم من هنا. كذا رسميا وياكم يا أخوان حققنا واحدة من الأشياء الحلوة، إنه إحنا دخلنا مسلسل فريندز. إحنا في المطبخ العين. الممر التشيز كيك. هذا أشهر شيء بالمسلسل كله يا رجل. طبعا هذا زي جوي، وهناك تقدر تشوف وتقرأ لو إنك أنت ما تعرف اللقطة هذه أو ناسي، وترى تقدر تحط راسك فيه وتصور مثل كذا. بس ما عندي حد تصورني بس عشان أفهمكم الفكرة يعني. طيب الحين أتحداكم أنا في شقة مين، ما راح أقول لكم مع إنه واضح والتلفزيون وراي شغال. يلا أبيكم بالله تقولوا لي بالكومنتات شقة مين هذه. هذا الكوفي حقهم. بعطيكم معلومة عنه، ترى وقت ما سووه اللي هو السنترال بيرك، وقت ما سووه ما كان حقيقي، بعدين صار حقيقي وكوفي صدق يقدم قهوة بعد المسلسل. هلو. هنا عاد تجلسون يبدون ياخذون لكم صور، والموظفين اقسم بالله انهم عسل، ياخذون لك صور وتاخذ راحتك، يعني ما يغثونك عرفت، بالعكس. بعدين لما تخلص الرحله تجي هنا لو تبي تشتري صورك على حسب وش الباقه اللي شريتها، في باقه شامله الصور، في باقه لا تبي انت تشوف الصور وتشتريها وهكذا. وهذه اسعار الصور. تمام. واحد من الاشياء اللي لازم اذكرها جد والله، بالذات للاشخاص اللي ودهم يروحون مكان ياخذون التجربه، من احد الاشياء الحلوه هنا في امريكا عندهم نظام اللي هو
الكاستمر سيرفيس، خدمة العملاء، دائما تحسهم يعطونك كذا أعلى ما عندهم. إما دخلت مطعم، إما دخلت كوفي، تحس إنه يعرفك من زمان. شهادة حق في هذا المكان لما أنا دخلت كلهم يرحبون ويسلمون وتعالوا كذا. وهذه البنت اللي عند الكوفي هنا خذتني مليون صورة بجوالي وتقول لا اجلس كذا ارتاح، سوي كذا سوي كذا. فهذا شيء مرة حلو بالذات للناس اللي يحبون هذا المكان والتجربة والمسلسل وجايين ياخذون تجربة حلوة. في الأخير أنت ما ودك واحد طالع بوجهك معبس يقول لك ادخل اخلص علي. عموما هذه تجربتي أنا واللي صارت اليوم لما دخلت. إن شاء الله إنه تجربتكم ما راح تكون مختلفة أكثر من كذا. بالله عينكم على المكان. الحين بوريكم وش اللي وراي، بس أبي أوريكم كذا يعني طول الوقت وانت تتمشى في نيويورك بتشوف كذا طول الوقت. يعني ترى هالمنظر هذا انا شايفه سبايدر مان طلق خيوط وطاير من اليسار. ومن هنا كذا الشكل وراي، ناس جالسين في كل مكان، سعة صدر وناسة. يا سلام لم يا سلام لم. الحين متجهين للحي الصيني. طبعا انا قبل شوي دخلت القطار وصراحه ما صورت فيه لانه المقطع اللي راح انا صورت فيه وشرحت عنه، فضروري تشوف المقطع اللي راح اذا كنت مهتم موضوع المواصلات يعني بالذات اللي هو المترو. طيب سيداتي سادتي حياكم الله بالحي الصيني. اذا شفتوا اصلا بتلاحظون اللغه الصينيه موجوده في كل المحلات بالذات لما تعمق داخل. هذا هو الحي الصيني، والحي الصيني ترى فيه تاريخ رهيب. طبعا عشان تكونون بصوره، تذكرون لما كنا بالفلبين احنا رحنا اقدم حي صيني بالعالم، ولكن الحي الصيني اللي في نيويورك برضو يعتبر من أقدم الأحياء. طيب خلوني كذا أشرح لكم شوي عن التاريخ عشان تعرفون الفكرة والمنطقة. سنة 1850 كانت المنطقة هذه يسكنونها الألمان ويسكنونها الإيرلنديين وبرضو السمر اللي خذوا حريتهم بعد ما استعبدوهم. تمام. كانت المنطقة مرة خطيرة، من أخطر المناطق في العالم، كان كلها عصابات ومع عصابات، وكانوا يسمونها 5 بوينتس وبرضو سووا عنها فيلم. ولكن وش اللي صار ب 1870؟ بدوا يجون الصينيين، ولكن صار حدث غريب مرة بسنة 1875. تخيلوا معي، طلع مثل القرار امنعوا أي بنت صينية تدخل الحي لأنهم اعتبروهم، كيف أقولها بطريقة مهذبة جدا، يعني أنتم ما تكتبون اتصلتوا تابعون مقاطع في الصالة لعيالكم يعني بنات يسهرون بالليل إن شاء الله هذا أفضل شيء أقدر أقوله. طبعا هذا مو منطقي فعليا، اعتبروا أي بنت هناك. فتخيلوا الفرق اللي صار، الفجوة الكبيرة ما بين السكان. صار في أكثر من 3000 شخص صيني رجال وبس في 63 بنت، تخيلين. وبعدين يعني عشان اشد انتباهكم، عاد بسنه، انا ما بدي اطول عليكم بالتاريخ، ولكن سنه 1880 طلع القرار اللي الامريكان عصبوا ان الصينيين ياخذون وظائفهم فطردوا الصينيين زين. بعدين قدم كذا قدام بالسنين 1965 خلاص رجعوا الصينيين وسمحوا انهم يدخلون وتكون الحي الصيني اللي قدامكم. واليوم الحي الصيني تتكلم عن ذهب، تتكلم عن ملابس، مطاعم، ثقافه، محلات فهمتوا؟ صار الحين الحي الصيني هذا من اشهر الاحياء هنا. وحلو انك تجي اذا تبي تغير على عينك من ستايل نيويورك وامريكا وكذا، ودك تدخل ثقافه مختلفه اللي هي الثقافه الصينيه. بس انا توقعت اني بيضت الوجه بالصين واعطيتكم كل الثقافه كامله هناك. الحين بعد ما عرفتوا التاريخ والقصه، خلونا ناخذ كذا جوله وانتم تتخيلون اللي صار قبل والحين وكيف تغير كل شيء. طبعا انا الحين طفيت المايك، انا قاعد اعاني ترى تصوير الكاميرا اليوم لانه الهواء قوي، فان شاء الله انه انا اقدر اكمل كذا بدون المايك لان المايك يكتم الصوت شوي. مطاعمهم وهم نفسهم، وكيف الحين أجيال عن أجيال عاشت هنا. سمعت المحل هذاك اسمه مودرن شانغهاي، والله في حركة صح؟ والله يجي منه، والله كله أكل صيني، وترى يمدحون الأكل الصيني هنا. وطبعا ترى يعتبر من أرخص المناطق حتى بالأجارات. الأسعار هنا مرة قليل الأشخاص اللي ينزلون بالشهر وما عليها، بس ما أدري عاد هل هو منطقة ممتازة انك تسكن فيها ولا ما ادري، بس هذه معلومة سمعتها وقلت اعطيكم اياها كذا. اصدقائي الاقتصار، بسم الله، 1 2 3 خلينا نرفعكم ونحقق حلمكم، بسم الله. هنا كل المنتجات الصينية بعد، من خضار واشياء، هذه محلاتهم. عند الكنيسة القديمة هذه، اوكي تذكروا شكلها، روحوا يسار في الشارع هذا كذا يعطيك احساس انك خلاص دخلت الصين الصغيرة هذه. يا اخي تدرون والله العظيم احب هذه الاشياء، انه مهما رحت دول تحصل احياء صغيرة من نفس مثلا الصينيين، الجالية الصينية، مدري مثلا الايطالية الى اخره. والله حلو الشارع هذا، مرة حلو، قريب عند الكنيسة. اوه شوف الشارع اليمين هذا ملون، لحظة، والرسم في كل مكان، الجرافيتي عشق.
والله شارع هذا مرة رايق. هذه كأنها تنين بس بنعال. ايش اشرح لك فيها؟ شكل رهيب. هذا شو اسمه الكروكس وكلبس الصيني الصغير هذا كلبوسي. والله شارع حلو هذا. عموما هذا هو الحي الصيني، بس حبيت اعطيكم كذا فكره. كنت نتمشى فيه انا وياكم ننبسط ونعيم من الله خير. الحين خلونا نروح حي يبعد عنه فعليا 3 دقائق الى 4 دقائق، فتطلع من الحي الصيني تخش مباشره في الحي الايطالي. ايوه الحين نفس حي الصيني قريب منه، دقائق معدوده تكون دخلت الى ليتل ايطالي. سيداتي سادتي حياكم الله في ليتل ايطالي. هذا هو الحي الايطالي، وهناك حط لكم مباني ايطاليه تشوفونها فوق. طيب خلوني بس اعطيكم زاويه عشان تفهمون الفكره. شوفوا لو وقفنا احنا هنا عندنا هذا الطريق تقدر تمشي على رجلك مقفل عشان السيارات، ولكن لو تروح بعينك الكريمه يمين برضو في شارع من هناك يوديك على محلات. وشوفوا كيف المباني، شوفوا فكره المباني اوكي. وبرضه لو تلف يسار صاير بالطريقه هذه. تمام وضحت الفكره. خلينا الحين ندخل مع الشارع هذا حقنا ونشوف كيف المطاعم والطاولات والحياه وش عندهم محلات. شفتوا قاعد ترحب فينا تقول اوه everybody. فت لكم المايك معليش الهواء قوي، خليني بحاول اسدل الهواء. ايوه عشان تسمعون الاصوات وتعيشون معي المود. خش على المحلات هنا يمين يسار تشوفون. والحلو انهم حاطين الاسعار برا عشان يعني يا اخي فكره الاسعار كذا يكتبونها كلوحه اريح بكثير من انك تقعد تخمن وتدخل وتتخانق معاه كذا. مره حلو كل شيء خلاص الاسعار واضحه عشان ما يشتغلون السياح يعني. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Yeah. How are you? I'm fine. How are you? How are you, my friend? Argentina, working in. Oh, from Argentina. Yeah. Really? Yeah. It's a pleasure. It's a pleasure. I'm planning to go there. Oh yeah. Yeah. Maybe like three months from now, Brazil, then Argentina. You will enjoy. Really? Eat good food. Good food we have. Good food. Appreciate that. اسمع الصوت، حتى الميوزك اللي حاطينها ايطاليا والله. شوف بالله. سويت صرخة واحدة ايطالية. كانت بيتزا. يلا فقرة التمشي، انا برفعكم فوق وانتم استمتعوا. 1 2 3. يو مستعدين للهليكوبتر؟ نبي نشوف نيويورك من القمة فوق يا ناس. والله هذه أغلى رحلة سويتها، مرة غالية. خلينا نعلمكم كم السعر قبل ما أدخل. شوفوا أول شيء السعر يكلفك للشخص. رحلة الهليكوبتر في أكثر من شركة، وفي برضو مو بس هذا الهليكوبتر، فيها هليكوبتر مفتوح الباب رجلينك طالعة كذا برا أوكي. هذه كلفتني $270 الربع ساعة. $270 يعني تقريبا 1000 ريال، شيء مرة غالي. بس عاد نيويورك تسوي بس، ولكن هي تجربة للعمر. تطلع فوق المباني وتشوف نيويورك. وبيني وبينكم ما ودي أبخل عليكم، ودي نعيش التجربة أنا وياكم مع بعض. مرة متحمس إني آخذ الهليكوبتر هذه. وبصراحة الحمد لله الفترة الأخيرة القناة بدأت تكبر، وأنا من الأشخاص أي دخل يجيني أحب أرجع القناة ونسوي أشياء جديدة علينا، عرفتوا؟ وبالنسبة لطريقة الحجز، إما إنك أنت تجي تحجز من هنا أو تحجزها أونلاين. تقدر تستخدم وسيط ثالث، أنا استخدمت جيت يور جايد. عموما أي روابط أنا حجزتها بتحصلها تحت، وترى يعطوني عمولة صغيرة. يا ناس والله متحمس مرة متحمس. ولكن شوفوا إذا كان معكم مبلغ أكثر ويعني أو إنه وقتها متاح، أنا للأسف ما كان متاح الهليكوبتر اللي تطلع رجلينك كذا مع الباب، هذيك أحلى. طبعا هنا الإجراءات لازم تجون قبلها بوقت عشان يخلصون الأمور. يعني لو حجزك مثلا خلينا في الساعة 6 تعال قبلها بساعة. Yes. I have my passport. وضروري تجيبون جوازكم معكم ها. اوه بدت ان شاء الله تسمعون زين، صوت الهليكوبتر مره قوي. يا ساتر والله مزعج صوته. الناس ركبوني قدام.
شكلها رهيب. كذا سيداتي خلونا نسمعوا لي اغني لكم وانا قاعد امشي على نيويورك. سيداتي سادتي سويناها طرنا فوق نيويورك ولكن بالهليكوبتر. تبعت الفريال. قلبي صغير لا يعتمد. اسمع باقي الرحله باقي الفلوج راح نكمل عرض لان حتى قطار ما راح استخدم. طيرت ميزانيه المقطع كامل. المعلوميه تقدر تطير اكثر من 15 دقيقه توصل الى نص ساعه بس المبالغ كبيره مره. يعني 15 دقيقه حلوه تاخذ فكره الهليكوبتر الاحساس تشوف نيويورك من فوق اتوقع حلو لكن اختار الوقت المناسب لا تنسى. وصلنا لتشيلسي ماركت. قبل ما ندخل خلوني كذا اشرح لكم على السريع قصته وبعدين نكمل على طول. تشوفون المصنع القديم هذا اللي وراي؟ تذكرون لما انا كنت اقول لكم عن نيويورك انه كيف انه الاشياء القديمه ما يحاولون يهدمونها بكثر ما انه يرجعون يدمجونها في العصر الحالي. هذا المكان هو مصنع قديم ولكن حاليا حولوه لاشياء عصريه مثل ثقافه واكل وحياه. ولكن تخيلوا كان مصنع حلويات قديم مره لدرجه انه سمعت عن معلومه يقول لك انه بسكوت اوريو فعليا بدا من هنا. ومو بس ترى كان مصنع حلويات ضخم، لا كان يسوون فيه طوب فولاذ اشياء كثيره. شوف يعني شكل من برا مصنع كذا ولكن خلينا نشوف كيف من داخل. يا ناس والله العظيم تحسب لاصدقائنا النيويوركيين لان شوف المباني اللي حوله، شوف الاماكن اللي حوله تشوفون كيف. يا رجل جوجل بكبره حوله. تكفون اصبر تكفون ما بموت. ثانك يو سير. ايه تشوفون كيف. شوف يا رجل شوف الجدران المصنع. ابيك تتخيلون كيف كان الماضي بس شوف شلون حولوه الحين. شوفوا هذا شكله تشوفون هذا شكل المصنع كذا كان قبل. هذه الصور حط لك اياها على الجدار. احساس غريب انك انت كذا الحين داخل مصنع. الحين تشوفون انتم مصنع كذا قدامكم بس اول ما تلف عينك يسار شوف تشوف براند نظارات وقبل واحد محل ملابس. رهيب والله رهيب مره رهيب اعجبني. والحلو انهم مخلين نفس الجدران ما غيروه وهذا احلى شيء صراحه. لانه وش فايده انك انت تدخل مصنع قديم ومغيرين ومجددين الديكورات؟ لا ودك نفس الجدران. يعني مثلا واحد هنا صدم قبل 100 سنة موجود راسه هنا. شفتوا يوم اقول لكم نيويورك فقط تمشى بتحصل اشياء كثير. يا اخوان شم ريحة اكل. اي والله شوف الكمية يسار يمين كلها مطاعم هنا. شوفوا والله يا ريحة الاكل هنا جبارة يا اخي. اشم ريحة بهارات تقل مكسيكية وكذا. هذه قد شميتها في المكسيك والله جاز لي والله مرة اعجبني. شوفوا بالله تشوفون حاطين لك هنا تقل نافورة بس من ماسورة مكسورة. شوف في اسانسيرات اسمها Excuse me, sir. What's your house like? For Google office employees. Google office. Yeah, because they bought the building, so now they have like their offices upstairs for their employees. Oh, really? Okay, interesting. Thank you so much, man. تخيلوا بطلع مكتب جوجل هنا فوق بس فقط الموظفين يطلعون. طلع جوجل هم اللي شارين المبنى هذا ومكتبهم هنا ورا فوق مثل ما قال الرجال. فمسموح فقط موظفين جوجل. فأي أحد موظف جوجل يشوف مقطع بليز دخلني فوق الأسانسير. اللي قبل ذا بحثني. اوه هنا والله احلى بكثير. هنا مره حلو. لو تذكرون الصوره اللي قبل شوي صورت لكم اياها تقريبا انت شفت هذا المكان الشيكو من فوق صح؟ نفسه احس نفس المكان. يعني اقصد نفس هذاك المكان اللي بالصوره. الحين احنا قاعدين نمشي فيه بس احنا داخل الصوره بس بطريقه حديثه جدا. تبي خلاصة نيويورك لازم تجيها. لازم لو مرة في حياتك بس تاخذ هذا شعور نيويورك وانت تمشي في الشوارع وتشوف ناطحات السحاب والى اخره. مشكلتها انها غالية بس مو بغالية الغلا اللي انت ما تقدر يعني تدير الموضوع فهمت. بس العبها صح. يا ناس صدقوني هذا شايفه في فيلم. ما ادري اي فيلم بس انا شايف البيوت هذه في فيلم. ماني دخل. الحين رايح المكان ان شاء الله بيجوز لكم. حديقة هي مرة مشهورة بس فيها قصة كذا غريبة بنفس الوقت. مكان حلو انك انت ريلاكس تنبسط. السياكل الزرقاء رهيبين. هذه اللي اسمها سيتي بايك مرة حلوة. إذا كان الجو مرة حلو بنيويورك خذ السياكل واطلع تمشى فيها وطريقتها سهلة. خليني أوريكم كذا على السريع كيف تاخذ السيكل هذا. اسمها سيتي بايك. كل اللي عليك تسويه انك انت تحمل تطبيق ليفت اللي هو نفس اوبر وتجي بس تسوي سكان. فهمتوا الفكرة؟ بعدين تمشي عاد بالاجراءات وتاخذها وطير يا معلم. تقريبا نص ساعة تقدر تسوقها. أكثر من نص ساعة يبدون يحسبون عليك رسوم إضافية. يا أخي الجو بنيويورك يستهبل. فجأة برد الحين حر
فدائما خلي معك جاكيت خفيف. في كل زاوية حياة، في كل زاوية تروح بمنهاتن بتحصل ناس اما جالسين بشوارع، اما يتمشون، اما يهرولون. فصدقني اذا انت من الاشخاص اللي تحب تتمشى كذا بالشوارع وتشوف الناس مثلي، بالذات اول ما توصل دولة، احلى فقرة انك انت تروح تشوف الناس. صدقني راح تجوز لك نيويورك، وان شاء الله انه اغلب الولايات كذا، او اغلب خلينا نقول المدن كذا نفس نيويورك، لانه بيصير شيء مرة ممتع. يا اخي احس عيونكم دائما على التيشيرت حق الجديد. الله لك معسدين، اعرف بزيدي دائما ترحل معاك. بعدين يا اخي في واحد ضحكني بالكومنتات يقول لي يا اخي احمد لازم تنتبه، هو رجال ها، احمد لازم تنتبه على الاوتفيت حقه. تحس هو يتكلم كذا حاط مناكير احمر. يا اخوي انت قاعد تتابع رحال، تتابع فاشينيستا، لا يغرك لبسي، اهم شيء ركز بمحتواي. انا ترى ما يفرق معي اللبس، اهم شيء اهم شيء اني نظيف، هذا اهم شيء، وعيش يا معلم روح. يا اخي شكلي بصير اتصور واجد بالكاميرا هذه، احس انها تبين لكم كل شيء. شوف بس هي مشكلتها موضوع الغيوم الحين، لانه شمس فاقدر اصور فيها زين. عشان الكواليتي ترى مره تهمني الجوده بشكل مرعب. ابي كذا لو اوصل الى 30K راح اوصل 30K، ما عندي مشكله. يا رب في كل مكان موجود. بالله وش يذكركم هذا المنظر اللي شاف افلام نيويورك. يا اخي البنات اللي وراي لاحظت فيهم طريقه كذا غريبه، هذا ما ادري بس هي بنيويورك ولا كذا يتكلمون اللي او ماي جاد واو كذا، يطلع هذا الصوت كذا، عرفت؟ برضه ما ادري هي بس خاصه في اهل نيويورك يعني ولا كلهم كذا بامريكا. طيب هذا هو المكان، يمكن شفتوه بافلام، يمكن انت اذا من عشاق نيويورك ناوي تجي في يوم من الايام هنا. هذا واشنطن سكوير بارك، هذه حديقه، ولكن خلينا نقول هذه روح نيويورك. من اي ناحيه؟ من ناحيه انه بتحصل فيها حياه، ناس تسوي بعضها عروض طبعا على حسب الوقت اللي انت جاي، وبنفس الوقت بتحصل كثير يلعبون شطرنج. شوفون كيف الاجواء. اقول لكم في حياه. بعطيكم معلومه كثير منكم ما يعرفها، وكثير من الناس الجالسين ما يعرفونها، معلومه ما تفيد احد ابدا. صعب اعطيكم اياها. تخيلوا انه الحديقه هذه سابقا كانت مقبره، ويقال اندفن فيها اكثر من 20,000 جثه تحت هذه المنطقه كلها. عرفت لي وانت جالس هنا قاعد تسمع مقطعي وانت تاكل معلومه ابدا ما تفيدك، بس لازم اعطيك معلومه عشان بعدين طلعنا من امريكا اتفلسف عليكم ان انا علمتكم بعض المعلومات الجميله والاشياء الرهيبه هذه. هذه الاجواء هنا. في مبارزه هنا. وهذا اتوقع عاد شفتوه كثير من الافلام او حتى بالصور، بالذات للحديقه هذه. هذا هو المشهور، تقدر تجي تصور عنده. How's it going? Can I get? I don't know. What do you recommend? I want to try first time. I need something like in cup maybe. Yeah. On Sunday. عاوز دي ولا عاوز دي؟ عاوز. اهلا وسهلا، هلا حبيب القلب. اعطينا شيء والله ودي اجرب. خلينا نروح مع خذوا ستروبري كويس. يلا كيف الاسعار بالله بنيويورك يا اخي؟ احس غاليه مره. يعني حنا كسياح قول منطقي نوعا ما، بس كيف الناس اللي عايشين هنا؟ بالله عليك. والله يعني بس المقدرين احنا يعني الرفاه والكلام من دول. وين رفاه يا عمي انت حتى ما؟ 7 داي والله 7 داي عشان تدفع ايجار، الاكل غالي. الايجار غالي مره. الاكل يعني كنا نجيب اللاست يير ونجيبه. أنا أحبكم يا أهل مصر، يشهد الله حبيب القلب. لا السعودية تشرفنا يا حبيبي. قبل شيء اسولف انا وعلاء، ان شاء الله انكم سمعتوا الموضوع اللي صار، بس انا ما كنت متاكد المايك لقط ولا لا لانه هو كان داخل. عمنا علاء قاعد يسولف لي على الاسعار، طبعا هو ما شاء الله عليه كبير بالعمر، فيقول لي هذا انا طبعا شريته ب$10، يقول سابقا كنا نبيعه ب$7 وفي اوقات كان اقل من كذا، بس كل ما الاسعار ترتفع فوق. طبعا انا قاعد احاول احجب المناظر اللي وراي، بس عاد والله ما اقدر قاعد احدد كل شيء، عاد انتم تفهموا تكفى تعبت. حذفت لقطات كثيره والله. الله والله يا هو لذيذ، خل عنكم قسما بالله اجواء رهيبه، والله الاجواء رهيبه. حق التمشي حقت يا رجل، اطلق السلقه اللي بداخلك، روح وعيش يا معلم لا توقف. ايس كريم مع فراوله وحركات، هذا اللي انا طلبته. العم علاء نصحني فيه قال لازم تجرب هذا، قلت ابشر ناخذ. اسمعوا في واحد كان يصارخ هناك يقول فري ريد بول ومدري ايش، قلت خلني بروح اشوف اشياء مجانيه وبنيويورك هذه جديده والله. عموما كذا ترى ينخطفون السياح عشان تكون بالصوره. يلا هذا هو. Hello guys, is it free Red Bull? Oh, you want free Red Bull? Yeah please. Sir. والله يوزعون اشياء ببلاش صراحه، مع اني والله ما اشرب الاشياء هذه انا بامانه،
بس شدني موضوع انه ريد بول ويصارخ والعالم يمشون وراه، قلت بروح معاهم بس اني وصلت متاخر على ما شلت الستاند وكذا. ترى انا ما اشرب هذه الامور، اشوف اي احد هوملس اعطيه عاد هوملس وشارب ريد بول وحياتك بيبقس السياح تبقيس والله يوريك. الاجتماعيه مره حلوه في امريكا، هذا اللي يضربون ذي وتطشر حلويات، عرفتوها؟ شوفون هناك، شوفون هنا يلعبون شطرنج. لا اقول لكم كذا ترى تجي تجلس وتلعب معاه على طول، يكون جالس وينتظر احد يلعب معاه. Who wants one? I have one more. Thank you. Of course man. اعطيتها واحد معاه سيكل يشتغل في اوبر ايتس، اتوقع يحتاج سبيد عشان يوصل طلبات. طيب شوفون المبنى اللي وراي فوق، يعني هذا شوف هذا هو اللي راح نطلعوا فوق ومنه نشوف المنظر كذا بانورامي على نيويورك. طبعا هنا التذكرة تكلفك عشان تطلع اعلى القمة لمدة تقريبا ظهر ساعتين، وعليها $48. اما تشتريها من خلالهم او انك تشتريها اونلاين من موقعهم او انك تشتريها من جيت يور جايد، او يعني اي وسيط، مو بالضروره حتى جيت يور جايد. مرات بعض الوسطاء يحطون لك خصومات عليها. بنفس البرج تقدر تيجي تشتري التيكت من هنا مباشره. بلا شوفوا لحظه قبل ما اشتري، شوفوا بالله. وطبعا في واحد يجي يساعدك، تو جاي يساعدني بس شافني اتكلم. تشوفون كذا صاير الوضع. يلا بسم الله. تو باي تيكت. ب 44 كويس، هنا ارخص بعد من الاونلاين. 360 فيو اوكي ثانك يو سو ماتش. باخذ هذه صراحه عشان المحتوى والله. هذه كويسه اتوقع تكفي، بس هذه تركب مثل الاسانسير وقزاز وكذا واشياء. والله تشوف التفتيش هذا يفتش نيتك بعد. يعطونك هذه الاشياء عشان تحطها على الجزمه وانت بكرامه. هم لانهم جروبات وانا لحالي بهذلتهم، صاير بالوسط انا. اهم شيء بدخل انا عادي، الناس دافع فلوس ادخل. هم يبون يحاولون يطلعون كل جروب مع بعض. يصير منور ذا رهيب والله. رهيب. This is how the people die in the movie. No, don't say that. That's crazy. No, get me off this elevator real quick. ضحكناه. المشكلة يضحك يقول لا تقول كذا، لا تقول عشان ما اخوف العالم يعني. طلع لك والله وسعت صدره. شوف يا كثر الناس، اثري كل سكان نيويورك فوق قبل راحوا بالشارع فاضي. تقدر تشوف هنا 360 درجة على كل نيويورك. يا رجل كمية ناطحات السحاب مرعبة. وش هذا زئبق؟ يا ناس هذا زئبق صح بالله؟ اي احد عالم سابق مثلي يعطينا معلومة، هل هو زئبق ولا لا؟ يعني يمديك تشوف كل نيويورك من هنا يا رجل، كل نيويورك. شوف المنظر، شوف اتفرج. ايه هذا اللي شفته بالصورة انا. والله صغير المكان ما شاء الله، يحط هذا طويل والله يوصل للسقف. جبت لكم كورة عشان ما تروح متحرمنا من شيء. الله يلهى والله قوي بس بارد. Excuse me. يمكن هذه تعطيكم فكرة بالذات للمقطع اللي راح، لما كنت أقول لكم كيف إنه الحدائق ما بين المباني وناطحات السحاب مرة حلوة يا أخي. رجعنا للأرض. وصلت المكان هذا ما أدري اسمه خالي للبيتزا أو شيء كذا. الحين بنجرب بيتزا نيويورك، ناخذها بطبق ونطلع كذا برا. سعودي أرابيا. يا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. No, thank you. No. Thank you so much. Thank you guys. I appreciate that. المكان اللي اسمه خالي بيتزا، ما ادري ايش اسمه، بطلع لكم اياه هنا من جوجل ماب الحين. يستاهلون والله. ليلى ترى مسلم الألباني هذا، فلو سمحتوا قاعد يقول السلام عليكم. طيب سيداتي سادتي، وصلنا للحظة الحاسمة، وصلنا إلى بيزدا نيويورك. طبعا أنا آسف، المفروض إني أنا واضح إني جوعان صح، أكلت منها شوي. المفروض إني أنا ما أكلها صراحة وانتظركم، بس اعتبروه أخي أنا آسف. المهم شوفوا، عشان أكون صريح معكم، اليوم الأول اللي وصلت فيه هذا اليوم الثالث. أنا صراحة أكلت بيتزا نيويورك بس جربتها في مكان مختلف. الحين هذه البيتزا من عمو خالي،
والله يا اخي لذيذه، لانه جربتها صراحه عشان مصداقيه يعني، والله لذيذه. عموما وش فكره بيتزا نيويورك؟ الفكره انك انت تاخذ البيتزا بس قطعه واحده وتحطها بهذا وتمشي وتاكلها بالشارع، كذا تاخذ تجربه نيويورك. بسم الله. طبعا البيتزا ترى تكلفك مرات ما بين $10 $8 على حسب وين ما اخذها. بسم الله. بيتزا مارغريتا كلها جبن ولذيذه والله، كذا واحد يقدر ينهي الفلوج. هذه اكثر ديره انا ارتاح اني اصور فيها. ليش؟ لانه ما حد يقول لك لا تصور، يعني ما حد له الحق انه يقول لك لا تصور، فهمتوا؟ هذه ميزه تشوفون دائما يتهاوشون اتس فري كونتري، وانت تخش معاه اتس فري كونتري وانت وجهك واضح نساح معاهم. قطع ابعد على الاماكن الحكوميه ووضعك زي العسل، صور في اي مكان، وحتى الشعب متعودين على الكاميرات، يعني اخر اهتمامه وجهك وانت تصور مره ما يهمه. يا اخي تصدقون على انه موضوع الناطحات السحاب حلو مره، لانه مو حلو انك تعيش فيه، عرفت؟ مره احس انه يتعبك نفسيا فكره انه الخرسانه حولك في كل مكان، تحتاج طبيعه، مع انهم يحطون لك شجر ويحطون لك نبات ويحطون لك اشياء، بس ما احسه يعني تبقى ناطحات سحاب. ناطحات سحاب متعبه مره، بس والله البيتزا متعبه صدق، والله لذيذه. جربوا هذا خالنا اللي يبيع بيتزا والله رهيب، بكثر ما انه انا مستمتع بالبيتزا صدقوني حتى لو جاء حد سرقكم بخليك والله ما لي خلق ما لي خلق الحق باكل بيتزتي. هذول اخر داعمين في المقطع السابق، شكرا لكم على ثقتكم فيني ودعمكم المحتوى. الحين انتم ناظروا المناظر واستمتعوا وخلونا ناكل ايس كريم. يا اخي احس هنا النظرات عاديه جدا، واحد يتكلم كذا مع نفسه بدري ليه متعودين الظاهر واحد ينجن يسولف العالم، وبنفس الوقت متعودين على الكاميرا. يلا خلينا نروح نسولف مع العم علاء.